السلام عليكم احبابي، صافا عليكم بخير. اليوم جيتكم في فيديو جديد عن نصائح ومعلومات عن الاعشاب المفيده للطيور ديالنا. نتمنى الدراري يتبعوا هاد النصائح هذه وما تبقاوش تشوفوا المرض في الطيوره ديالكم، وما تنساوش الدعم واللايك والجرس باش يوصلكم كل جديد. الله يجازيكم بخير. كما قلت لكم الدراري، هاد الاعشاب ماشي ديرهم مره واحده، حاول كل وصفه ديرها مره في السيمانه للطيور ديالك، وان شاء الله بدل ليهم كل مره دير وصفه. انا صيفط لكم الوصفات بزاف باش اللي ما عندوش هادي في الدار يلقى هادي، واللي ما عندوش هادي يلقى هادي. المهم انا ديما تنهضر على الناس الدراوش اللي تيقلبوا على هادشي في الدار. الوصفات كلهم موجودين، داكشي كله موجود في الدار. الله يسخر. ما تنساش تعطش الطير ديالك قبل ما تحط ليه هاد المكونات هادو في الماء ديالو. وما تنساش تزيد الماء بعد كل 12 ساعة، تبدل الماء. وبالنسبة للطيور اللي عندهم الفريخات الصغار ولا حاطين البيض، من الأحسن تبعد منهم هادشي كامل، ما تعطيهم حتى شي حاجة من هادشي.